1.9 ديزل اللي هو نتاع رينو R19 سموه، رينو 19 سموه. شفتوا تو في الرينو السبته تجي من تحت هذا، وفي الجولف السبته تجي بالعكس، يعني الاحرش يجي منه، بينما في الرينو الارطب يجي منه. هذه يوقعوا فيها برشا ناس، تطلع السيارة في الجولف 3 تسخن، خاطر يشوفوها هذه، يركبوها من هنا، وهي من هنا ما تجيش، تجي من هنا، فمن بعض الناس يغلطوا فيها. هذه نتاع الجولف 3، الفرق ما بيناتهم ان هذيك الاحرش يجي من لوطه، وهذه الارطب يجي من لوطه، مش الاحرش، مش كيما هيك. هذا نتاع رينو 19 1.9.